طبعا ده اللاب بتاعنا، هنبدأ نفكه ونركب القطع الجديدة فيه عشان نعمل له الابجريد. اول حاجة ده الكادي اللي هيحل محل السي دي روم، ده الدي في دي درايف، ودي الرام الجديد. طبعا كل اللي هتعوزه مفك صليبة عشان نفك بيه المسامير بتاعت اللاب. فيلا بينا نبدأ. خلي دول على جنب دلوقتي، نقلب اللاب كده، ويفضل تبقى حاطط اللاب على حاجه طريه عشان ظهره ما يتخربش او يتجربح انت وبتفك فيه. اول حاجه هنفك المسمار ده والمسمار ده وده هما اللي ماسكين الدي في دي عشان نطلعوه من بره، عشان في تحتيه مسامير تاني. نبدا نفك دول الاول. فك المسمار التاني كده، نبدا نفكه كويس لحد ما يطلع كده. لو ما تفكش اقلبه كده وخبط عليه لحد ما يطلع المسمار معاه. لو ما طلعش حاول تحط صبع ضفرك تحتيه وتفك فيه كده لغايه يطلع المسمار معاه بالشكل ده. واعزل المسمارين دول عن باقي المسامير، لان المسامير دي حجمها اصغر من باقي المسامير بتاعت اللاب. اسحب بعد كده الدي في دي بالشكل ده كده، طلع اهو كده كله. ودي قطعة الحلية اللي من بره اللي بتكمل الشكل، برضه هنخلعها عشان نركبها في الكادي. هنركن دول على جنب دلوقتي لحد ما نخلص فك الباقي. بعد كده هتفك المسامير كلها، وتخلي بالك ان تحت الدي في دي في 3 مسامير هنا. 3 مسامير دول لازم تفكهم طبعا لان ماسكين برضه الظهر البلاستيك يعني في اللاب نفسه. دول يعني مسامير ضعيفة، فبالراحة عليهم برضه انت وبتفكهم لان ضعيفة وصغيرين خالص يعني. برضو تعزل ال3 مسامير دول لانهم ضعاف وصغيرين ومالهمش غير المكان ده، فتعزلهم على جنب تعرفهم ان دول اللي تحت الدي في دي او اللي تحت قارئ الاسطوانات يعني، خليهم على جنب. بعد كده باقي المسامير بتاعت الظهر كلها مستوى واحد او كلهم حجم واحد، فنفكهم كلهم ونبدا نشتغل بقى. نبدا كده نفك بالواحد بس، دول اعزل الصغيرين على جنب. طبعا المسامير دول كلهم مستوى واحد يعني حجم واحد، ما فيهمش طويل وقصير، فعادي لو اتغيرت اماكنهم مش مشكله يعني، مش هيعملوا حاجه. يا ريت تستعمل مفك ممغنط عشان مفك الممغنط هيريحك انت في الشغل، بحيث يعني بعد ما تخلص فك يسحب لك المسمار من تحت، لان هو غاطس لتحت فانت مش هتعرف تسحبه بايدك يعني. كده خلصنا فك المسامير بتاعتنا كلها، فنحط المسامير بس على جنب عشان ما تضيعش، وبعد كده نبدا نفتح اللاب. نفتح بقى اللاب كأننا هنشغله عادي، بس احنا مش هنشغله. احنا هنيجي هنا عندي الجنب ده هنا اللي طلع منه اصلا الدي في دي، عشان ده اكتر مكان هتعرف تفك منه او اصغر مكان تقدر. ونبدأ نحط حاجة كده او بايدنا كده لو نقدر، نبدأ نفك الكليبسات بس بالراحة. انت بتفك الكليبسات عشان ما تتخلعش او ما تتكسرش، اسف. خلي بالك انت بتفك بالراحة بقى بشويش، لان دي كلها داخله كبس، فبالراحه. لربما هو مدام فتح جزء كده هبدا امشي عليه واحده واحده لغايه ما افتح كله. هنومه تاني على ظهره كده او على وشه، اسف. افك كده ارفع كده الظهر بتاعه طلع اهو. ده ظهر اللاب، وده شكل اللاب بقى من جوه. طبعا ده المكان الفاضي الكبير ده مكان البطارية. طبعا انا البطارية عندي باظت واتنفخت وما لقيتهاش موجودة في السوق، فشلتها ورميتها يعني بدل ما تنفجر مثلا وتضر اللاب او تبوظ قطع من جوه، فشلتها يعني. فان هي كسرت الرجلين بتاعتها.